إذا حايرين اليوم شنو تطبخون على الغداء، جربوا وصفة الفريكة ودجاج. أفخاذ دجاج أو دجاجة كاملة نحمسها كلش زين ونحط وياها بصل وجزر وليمون وبهارات صحيحة، وبعد ما تنحمس كلش زين ويتغير لونها ندير عليها المي الحار ونعوفها تنطبخ. الفريكة أو يسموها القمح الأخضر نغسلها بالمي كلش زين وننقعها نص ساعة وبعدين نصفيها. نثرم البصل وبجدر على النار نحط خاشوقتين سمنة ونحط البصل اللي ثرمناه، وبعد ما يذبل شوية نحط الفريكة. والكل كوب فريكة حطيت كوبين مي، استعملت مي سلق الدجاج هواية أطيب، ونعوفها تنطبخ على النار ساعة تقريبا. ونرجع لأفخاذ الدجاج بعد ما استوت تبلتها وحطيتها بالفرن بس تتحمص شوية وتاخذ لون حلو. نقلي لوز وصنوبر أو أي مكسرات أنتو تحبوها. وهاي الفريكة صارت جاهزة، ونصيحة لا تخلوها تنشف هواية، خلوها تكون شوية moist. وحطيت وياها أفخاذ الدجاج والمكسرات، وجربوها ويا سلطة لبن وخيار وبالعافية.